تنضم إلينا في الاستوديو أسماء نزار إدلبي، استشارية علم النفس السلوكي المعرفي. أهلا بك دكتورة معنا في العربية. لو نبدأ بالحديث عن لعبة روبلوكس الأشهر الآن في ألعاب الفيديو حول العالم، يستخدمها 47 مليون مستخدم، بينهم 25% أطفال دون ال9 من العمر. ما مدى خطورة هذه الألعاب عندما يتم الكشف عن مضامين جنسية مضرة للأطفال فيها؟ حقيقة نحن هون عم نصنع جيل من المتحرشين جنسياً، من مشاكل العبث الجسدي دون البلوغ، عم نصنع حالات كثيرة من التحرش اللفظي وقبول، خلينا نقول قبول التعري بشكل عام بالمجتمع. الموضوع حقيقة خطير جداً. نحن ممكن بعض الأطفال يبدأوا يتخيلوا الموضوع بناء على خيالات وهمية، وهي الخيالات الوهمية حتخليهم أشخاص غير أسوياء بالمستقبل بالعلاقة الجنسية. طيب أسماء، يعني هلأ ببداية كلامك قلتي كلام كتير خطير، يعني نحن أمام جيل متحرش جنسياً. طب اليوم إلى أي مدى تقع المسؤولية على الأهل، خصوصاً ونحن يعني دائماً نؤلف القصص والحكايات عندما يسأل أبنائنا يعني كيف جينا على الدنيا؟ تمام. وهذه الأسئلة المتعلقة في الجنس والعلاقة بين البشر، كيف سنربيهم ونوعيهم ونرشدهم؟ جميل. هلا نحن لازم المفروض كآباء وأمهات نميز بين شيء اسمه الثقافة الجنسية والتربية الجنسية. أنا لازم أعمل الاثنين لأبنائي. الثقافة الجنسية هي معلومات، التربية الجنسية هي ممارسات وسلوكيات بتنم عن الطفل. فعليا لما أنا بدي أعطي معلومات لأبنائي، أبنائي المفروض يعرفوا أنه التربية الجنسية والثقافة الجنسية هي لا لها عيب، هي لا تدخل بأنه هي نقيض الأخلاق. يعني بنسمع كثير عبارات اللي هي عيب، ولا ما بصير نحكي عن هذا الموضوع ونخلي هذا الموضوع مسكر، فبنهرب. بعض الآباء والأمهات بيهربوا من أسئلة أبنائهم وبناتهم عن الثقافة الجنسية وبيعطوهم معلومات مغلوطة. دائما نحن بنقول بالتربية المجهول دافع الفضول، فبالتالي هذا الشيء بيخلي الطفل بالعكس يروح يستقي المعلومات ولكن من الخارج، من أماكن خطأ أو من خيالات. هلا صارت ألعاب الفيديو اللي المفروض مخصصة للأطفال. طيب أسماء، يعني يقال أنه عمر هالجيل عم يكبر أكبر من عمره، كلهم عم يكبروا أكبر من عمرهم. صح. يعني عندما تبدأ مرحلة الفضول لدى الأطفال تبدأ مرحلة الحيرة لدى الأولياء، ماذا سأقول وكيف أقول ومتى؟ يعني متى تبدأ التربية الجنسية للطفل؟ قديش يكون عمره وما هي الطريقة الصحيحة لتثقيف الطفل بالمعلومات؟ جميل. أول نقطة، أنا لما عم علمه تعليم أو الثقافة الجنسية فأنا عم سلحه بالسلاح المعرفي ليقدر في حال صار معه أي موضوع له علاقة بالتحرش أو أي شخص تحرش فيه يقدر يقول لا. يقدر يتواصل معي ويقول لي، لانه ما يسكت ويقول عيب وانا حاخجل وانا ما هذا الموضوع انا بستحي فيه. في اشخاص تعرضوا للتحرش او اطفال، حالات اجت لعنا على المركز تعرضوا للتحرش وهن كان بحفله مبيت وكان في 4 أطفال حواليهم، هو لو صرخ فقط رفع صوته كان قدر ينقذ ينقذ نفسه. ولكن ثقافة العيب عم تخليه يتكبل. متى ومن أين نبدأ؟ نبدأ من عمر السنتين. من عمر السنتين، خلال إن أنا عم بعمل شاور لابني، طبعا بلش أقول له هون ممنوع حدا يلمسك، هون مسموح. بلش وصل له مفهوم المناطق الخاصة وكيف ممكن تكون المناطق الخاصة. لازم يتعلم التواصل مع الآخرين، يبلش يعرف إنه معلش أنا بقدر أعرف أسماء الأعضاء تبعي بطريقة صحيحة، بقدر ميز بين الذكر والأنثى، أنا صبي وهي بنت بشكل واضح وصريح، بقدر أعرف المساحة الكلامية والمكانية. المساحة الكلامية إنه في بعض المراهقات أو في بعض الفيديوهات اللي انتشرت اللي هي ممكن هي جامعية ولكن تعرضت للتحرش من عميد الكلية وهي تعتقد إنه هو عم يعمل إطراء عليها، ولكن هو تحرش جنسي. مفهوم طيب. مثل مفهوم إنه هو فعليا أظهر أعضائه الجنسية وكان عم يعبث فيها أمامي ولكن ما لمسني، فهو ما عم يتحرش فيني جنسيا، فقط كان تواصل. لا، نحن بدنا نوعي بناتنا انه هذا الشيء هو تحرش جنسي. ذكرتي الفرق بين الثقافه الجنسيه والتربيه الجنسيه، لكن من خلال ما سمعنا الى اراء الشارع، لماذا التربيه الجنسيه والجنس هو تابو في مجتمعاتنا فيما هو ماده دراسيه في الغرب؟ فعليا بعض الأصوات اللي بتقول إنه موضوع التربية أو العلاقة الجنسية هو موضوع غريزي فما المفروض نتعلمه. في بعض الأصوات اللي بتقول إنه هذا الشيء بيوعي الأولاد على أشياء نحن ما بدنا نوعيهم عنها فبالتالي بيصدر لي سلوكيات. هذا المفهوم خاطئ جدا. أبنائنا المفروض يتعلموا العلاقة الجنسية
كاملا من عمر 12 سنه. 12 تمام، ولكن ما بدها تكون بناء على محاضره وانا جاي عم علمهم وانا حاسه بتوتر وستريس، بس بطريقه علميه مثلا، بطريقه علميه والمعلومات مبسطه بالتدريج لحد ما يوصل للفهم الكامل. وصلنا لنقطه انه ممكن اذا صبيه بدها تشتري الفوط الشهريه عم تخجل، عم تحطها بكيس اسود. لا ليش؟ لا، هذا موضوع بالعكس. نعلم ابننا النظافه، بنعلمه المساحه المكانيه، امتى لازم انا اعرف انه مساحه خصوصيتي، امتى المفروض شخص ما يقرب علي، كيف انه ما المفروض انا اقعد بحضن شخص من الاشخاص. موضوع الاشغال موضوع كثير مهم عند الاباء والامهات، لازم يوعوه. روتين قبل النوم كمان كثير مهم، بشكل انه ما يضل منعزل الطفل، وبالتالي يعمل نوع من انواع جزيلا على هذه النصائح. اسماء نزار ادلبي، استشاريه علم النفس السلوكي المعرفي، شكرا، نورتينا في الاستوديو. اهلا وسهلا.